السلام. الحليب ثم ولا ما ثماش؟ موجود سيد الرئيس. موجود. موجود عندنا. هو مش مشروط. لا، هكا تو. بيع المشروط، اي ما نبيعوش المشروط. لا، ما نبيعوش المشروط. هو نوفروا للمواطن ونعمل كل جهدنا باش نوفروا الناس كل مع بعض. نوفر، الله يبارك، حاضر حاضر. السكر كان بكوات، ما فماش سكر. البكوات ممكن سيد الرئيس. هو الصبة لا. الصبة لا، ممنوع علينا، ما نبيعوش. ما تبيعوش انت خاطر ممنوع، اي مواد غذائية عامة ما نبيعوش. هذا الموجود. موجود، يعطونا بالخمس ستة كي تروح ل 50 كيلو. ما يكفيوش. ما يكفيش، ما يعملوا حتى شيء سيد الرئيس. ما يعملوا حتى شيء. المواطن يجي ياخذ كيلو، يخرج لبرا يبعث ولده يجي يهز كيلو. السكر توابع موجود. برشا برشا. التوابع كيف؟ التوابع متوفر. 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 كانوا فما توابع اي. كيلو ب 4300. إيه، مش هذا المفروض نوفروا السكر العادي للمواطن. العادي للمواطن بطبيعة الحال. القهوة زاد ناقصه. ناقصه، أي. ناقصه برشا. لا، مش حل ان شاء الله في اقرب الاوقات ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله.